محليك، محلى زينك، محلى قدك وعينك، محليكم الكل معانا في محلى زينك على كارتاج بلوس. كل نهار تتلاث معايا انا هند بن عبد الله باش نحكيو جمال. كاين الجمال احنا نحبه، الجمال في كل تجلياته في كل مظاهره، مش بالضرورة تكون جمال وجهك ولا شعرك ولا بشرتك، لا، جمال روحك، جمال قلبك، جمال الحياة. ما نجموش نعيشوا بلا الجمال. الجمال هو الطعم لحياتنا، هو الألوان اللي مزينتها، هكا ولا لا هاللولة؟ خويتي وانا مازلت نجم نحكي الله عليك الله واحد 8 ديريكتومون ما تفرجوا في حتى بلاصه. شدوا بلايصكم، حلوا تلفزيتكم باش تفرجوا في بودكاست محلى زينك مع هند بن عبد الله، خاطر بالحق هي مزيانه. عايشك هاللولتي، عايشك وقلبها محليه. فربي يعطيك على قد عايشك يا هيلا، شهادة نعتز بها، شهادة نعتز بها. يعيشك انا وياك 10 اكيد، 10 مزيانه برشا بالحق. عشتنا محلى زينها الفوديغ راهو 10 مزيانه برشا. 10 أعوام ان شاء الله، ان شاء الله ربي يدومها في الخير. موافقه هند بن عبد الله، عايشك هيلا. يظل باش نحكيو برشا زين. هذاك علاش على خاطر انت محلى زينك، وعلى خاطر عشرتنا محليها، وعلى خاطر اللي يتفرجوا فينا يستناو في حلقه ياسر مزيانه. اليوم معايا المزيانه اللي انا نحبها برشا برشا، هلولتي، مرحبا بيك. يعيشك. هلولا حاضره باش تجاوب؟ راهو أسئلة مش على خاطرنا صحاب، رانا مانيش مفسكينة. اليوم باش نوريكم الجانب الأنثوي المزيان، الشخصية اللي ما تعرفوهاش على هالة، اللي نعرفوها كان احنا صاحباتها وصحابها والعباد اللي تعاطوا معاها. دونك اليوم هالة سامحني ما خليتكش تفسكي، فتات باش نقول حاجات تعجبك، فتات حاجات باش تحرجك. يلا نبداو. كان جات هالة كتاب، شنو اسمه الكتاب؟ شنو عنوانه؟ عنوان الكتاب هذا أنا. كان هالة جات غنية خنخم في غنية تشبه لي. أنا بالحق نقول لك حاجة، مغرومة بالأغاني الحزينة. لطف عليك. بالحق مغرومة بالأغاني اللي فيهم شجن. لطف عليك. يعجبوني بالحق، يعجبوني معناها نسمع، فهمت؟ العادة راهو الواحد كي تمسو غنية معناها تعني له، معناها تمس حاجة لهنا. شفما هالة؟ راهو أنا الدخليني متاعي في صندوق هالة، شفما الدخليني متاعي ما نوريهش البر. راهو هو عادة هالة صراحة ما فماش علاش باش الناس تدخل تعرف ما تدخل. هو عادة يقول لك الإنسان اللي يضحك برشا هو أكثر إنسان يكون حزين في الدنيا، هكا يقولوا، هكا القاعدة تقول. ليه أنا معناها ساعات حتى نضحك برشا ساعات. عرفت ساعات كالضحك الهستيري اللي يخبي وراه برشا وجيعة، يخبي برشا حكايات، برشا وجيعة. ما يصيرش فما وجيعة في الدنيا ذي، مش كل شيء باهي وكل شيء محلاه. أما كي تغمو وتكذب وتنسي، ولازمك ديما تهز تعيشش بيه، ما تعيشش بيه بالضبط ونهبل هيلا. خاطر الناس راهي تحب تعفس عليك وتتعدى، الناس تحب تعملك قنطرة وتتعدى. هلولا كان جيت غلة شنو تجينا؟ كان جيت غلة يا هيلا. انا نقول لكم هيلا كان جيت غلة تجي هندي. هيلا تجي هندي غلة الحقيقة. قولي كان جيت غلة هلولا شنو تجي؟ انا رمانة من البرا كيفاش حمراء، ومن داخل مزيانة ومليانة هلولا. كيف أنا تبارك الله مليانة. قلبك زاده مليان بالحب. لا بروف نشوفك في القفة، نشوفوا الجانب الإنساني متاع هيلا. محلى زينك يا هيلا والله، محلينا. أنا فرحانة بيك بوجودك حدايا برشا برشا. هلولتي نمشيو للجانب هكا القلب والحب والمشاعر والحكايات اللي راه هيلا يراها من بعيد يحسها قوية وكاسحة. تراها ندخلوا القلب هيلا. ادخل. انا فما حاجه برك ما نحكيش فيها، حياتي الشخصيه فقط ما نحكيش فيها. احنا باش هكا نحكي في كل شيء. قل لي قلب هيلا شكون فيه حاليا؟ قلبي فيه امي فطومه ربي يفضلها، هذا مؤكد، معناها امي ربي يفضلها وربي يفرج عليها وربي يشفيها. فيه برشا ناس نحبهم، فيه انت عايشك هلول، فيه محلى زينك يا هيلا، فيه مريومة نحيوها، مريم بن عمو صديقتنا عشيرتنا، فيه رحوبة، فيه إيفا كلبتي بالحق بنتي، ديما نقول بنتي إيفا، فهمت؟ باهي هلولة قولي
شنو اخر باش نقول لك سنة نو. اش تستحضر هكا من ذكريات الصغر هكا فما شنو هو اللي هيلا ديما هكا تتذكروا؟ انا كي كنت صغيره ساعة قل لي فيزيكمون ما تبدلتش برشا مزيانة هكا كي وانت صغيرة هيلا هذيك هي هكا بطبوطة ومزيانة؟ يعني فما نقول لك حاجه، مره قابلني طفل قرا معايا في الابتدائي في السونتر فيل، في الابتدائيه وين هكا كبيره. هالولا ندير شنيا؟ قلت له اخي وقبل ما ندخل التلفزه معناها، مش قلت دخلت للتيلي. قال لي هلا. قلت له شكونك انت؟ قال لي قرينا مع بعضنا في الابتدائي. قلت له ما نذكركش معناها. بدا يسمي لي في برشا اسامي، تذكرت الاسامي اللي سماهم لي وهو تحديدا ما تذكرتوش. قال لي ما تبدل فيك حتى شيء، اي لحن بخلاف طرف المكياج اللي عملته حتى شيء ما تبدل فيك، العوينات هما بيدهم، انت بيدك ما تبدلتش. اما شنو الفرق توا تبدل؟ كي كنت صغيره كنت ياسر عاقله، معناها هي حاجه جديده ما نعرفوهاش، هي لا عاقله الحقيقه ما نتخيلهاش انا. يسخيلوني على نيتي، معناها فما ناس تتخيلني على نيتي، معناها مانيش كطفله، معناها حتى صغيره ما تلقانيش بعده، ما نلعبش معاهم برشا. يجي يقعد حذايا وليد نولي نصيح ونعيط. اي راجل يقربني نولي نصيح ونعيط. امي قالت لي بنيتي بسبب قعدت هكاك، انا بسبب كي كبرت قعدت هكاك، فهمت؟ توا اصحابي الكل اولاد، ما عنديش برشا اصحاب بنات معناها بصراحه. يمكن المراه كي تشوفك هكا تبدا تغير منك، تبدا تقلب فيك، تبدا تهز فيك وتحط على اليمين وعلى اليسار، تقولش عليك ناحيه لها لقشه من بدنها. مش ننسى الكل هيلا، برشا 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 برشا. المزيانات لا، المزيانات قلبا وقالبا لا، المحلازينهم لا. مكسر اللي يحبوني انا رجال ونساء. ساعات تجيني امراه تقول لي في بالك راجلي يحبك، نقول لها خاطر ربي يفضله لك. عرفت قال لي باهي. وهيلا الانثى شنو حوالها؟ هيلا مغرومه بروحها بجمالها ولا لا؟ معناها معتنيه بجمالها. والله ليه نلبس اللي انا نحبه، اللي نلقى روحي فيه. معناها ساعات كالموذه وما تبع الموذه نلبس ما نلقاش روحي، نحس روحي مانيش انا النحي، ما عندي حتى شيء من المركب. النجم هكا باش نقول لك لا شويفه لا ظويفر حتى شيء. ما نجموش هكا نراو هيلا نهار يوما ما هكا تعمل تدخلات تجميليه ولا حاجه؟ صعيب شويه. يمكن عندي كالكوريد هنا، يمكن ساعات يجي لبالي. انا ساعات كي نخمم نقول لمرمى اللي باش نحلها في روحي، الشانتي اللي انا باش نحلو في روحي وباش نحي هذا يتفشت برا انفخ منه، هذه تفشت رجلها من الوش لزني، ايش لزني على النفخان والفشان وانا منفوخه بطبيعتي. معني باش نقعدوا هكا هيلا منفوخه بطبيعتي. تو نشوفوا اش بيك يا بنتي عليا. هلولتي قل لي عقلانيه هكا تحكم في العاده هلولا تحكم عقلك ولا قلبك في مواقفك؟ انا عندي كيفاش الحدث نتاعي قوي على الاخر، نفيق بالحاجه قبل ما تصير بصراحه، معناها نفيق. ربي يبعث لي هكا حاجه تخليني نفيق، يا نحلم حلمه وجوه صباح، رؤيه نقولوا احنا، رؤيه وتصير كما هي، معناها اللي باش يصير لي نفيق بيه. يا سبحان الله تك حاجه تجي لمخي نمشي ترك نعملها نفيق باللي صار. معناها سبحان الله الحدث نتاعي قوي على الاخر بصراحه. قلبي لا ما نستعملوش برشا الحق، معناها هكا هلا عقلانيه اكثر بمخي. نجم تعيش بلاش حب في حياتك؟ لا مش مدخل الحب في بلاصه. لا ما نحكيوش على الحب بصفه عامه. مش معناها قلب راهو، مش معناها قلبك عمل ترك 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 ترك. كنعرفوا احنا الحب مش معناها قلبي دق قلبي ندرج لا ما عنده حتى علاقه. راهو القلب يدق حياة فقط، يدق في الدم تقول. اما مش معناها قلبك يدق معناها تحب، قلبك يسكت معناها تكره. لا سي با فري، ما فهمش منها الحكايه ذي. احنا رابطين الحب بالقلب فقط، ما عنده حتى علاقه الحكايه. تمشي تسال اي طبيب اليوم مختص ما يقول لك ما فما حتى علاقه بين الحب والقلب. لا هو قلبك عمل ترف لا الريقه ذاك الكل. هذاك الوقت قلبي وروحي وحياتي. معناها هي لا تنجم تعيش بلاش حب. يكذب عليك اللي يقول لك. معناها هي لا تنجم تعيش بلاش حب. ما تنجمش تعيش بلاش حب. حتى حد ما ينجم يعيش بلا حب، حتى حد ابدا. انساها الحكايه. ما تنجمش تعيش بلاش حب، ما تنجمش تريزيستي بلاش حب، بلاش الناس اللي تحبك.
لا انا لهنا قاعده نخصص راه في كلمه حب، قاعده هكا نحاول. امشي طول امشي طول. اي هاني قلت لك اعطيني شنو معناها قلبك هيلا قلبك. نعرف اللي انت تحب فاطمه ربي يفضلها لك، ونعرف اللي تحب خدمتك وتحب العباد، وانت عندك رساله ساميه قاعده ديجا تعمل فيها وما شاء الله عليك، والناس الكل تحبها لها، والناس الكل مقدره الحب اللي تزرع فيه لها عند برشا عباد. اما نقصد على قلبك. تقصد داري من داخل، داري من داخل نحبها ونموت عليها الكلها، اللي في داري داخل نحبه ونموت عليه. ايوا هكا هاو يوفى لحد هيلا نعطيك ستيلو وورقه بيضاء. توا قل لي شنو تصور لي حاجه تجسد حالتك النفسيه توا في اللحظه هذه. خلبيزه بلبيزه. علاش هكا؟ خاطر مانيش فالحه في التصوير. ليه مش تصور انت باش تجسد لي الحاله النفسيه نتاع هيلا توا حاليا الايامات هذوما في الساعه هذه. شنو تصور لي هيلا؟ شنو تحط لي شنو تخنتب لي هيلا في الورقه هذيك؟ شيء نقول محليني كهو. ولا بالحق ورحمه بابا كايني حسيتك مش هيلا اللي نعرفها. ورحمه بابا نقول محليني. تصور لي محليني هكا شو باش تصور؟ نكتب لك محليني. ليه في التصوير مانيش فالحه الحق، مانيش طياره في التصوير، اما نقول محليني. ساك هلوله شنو فيه؟ نحلو ساك هيلا توا شنو نلقاو فيه؟ نحلو حلو. هذا ساك اختي، صلي على النبي نبداو. تحب تفرط لي ساكي معناها؟ ليه انا قصدت حاجه اخرى ما فيها بيس مادام انت تحب تورينا اش عندك. انا قصدت ساكك من ناحيه اخرى ما يسالش نشوفوا ساك هيلا. ساكيش فيه دونك انسي هذوما اللي تخرج وجوه صباح على 10,000 على 2000 على دينار باش تربي صغارها. هذوما الناس اللي نحبوا نحكيو عليهم واللي لازمهم برشا حب. اكيد. دونك هذه هي المراه التونسيه بصفه عامه مناضله. هي نحبها وديما في ساكي ومغرومه بها. شنو جاتك هديه ولا انت هزتها كشعار للمراه المناضله؟ داك باش تقولنا هيلا اللي انت مناضله. عندي منهم الوان يا عيني طبعا مناضله. عندك شك؟ اكيد. هذه فولاذه باهيه. كامل نفرت لك الساك وانت كنت تحب كامل نفرت الساك. هذه فولاذه. يا هيلا تمشيش تخرج لنا حاجه هكا ولا هكا يا هيلا؟ بيزار معناها نعرفوا احنا. لا ما عنديش بيزار دقيقه فركز في حاجه. لا محالة انا لهنا نشكك في مصداقيه هيلا قاعده تفركس. عرفت خرج لنا في حاجات معينه. ولا ليش توشي تحب نقلبوا لك؟ ليه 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 لا يعطيك الصحه. شفت برشا الوان في ستوشي محلاهم. اللي نعرفوا اللي انت تحب الالوان. دونك دي كولور نلبس النوار بالحق مغرومه بالاسود، اما نحب الالوان مع الاسود نحب نعمل دي توش الوان. دونك هذا ستوشي تحب تحلو زاده؟ لا لا سافا هيلا ميساج. فما ستيك هاي، فما دبوزه بارفان هاي اللي هي بجمالها هيلا وريحتها بنينه. عرفت فما اللي فما دقيقه سامحوني نا فما مرايه من قبل فكس عليها ما لقيتهاش. فما سافون باهيه هيلا. هاي اللي شفنا ساك هيلا الذويدي لا محاله. فما مرايه هاي، فما مرايه جاتني كادو من عند هند شاوش مش غازي. هند شاوش دونك نغزل روحي هكا تقول محليني ومحلي زيني. هيلا تبارك الله عليك. اقعد كيما انت ما تبدلش، ما تخلي حتى شيء يبدلك، على خاطر هذه الدنيا هذه ما تستاهلش انك تتبدل على خاطر حتى حد. تبدل على خاطر روحك. خليك انت كيما انت واقعد انت. اكيد هلوله خليك كيما انت، احنا نحبوك كيما انت. رجع الساك رجع الساك. هلوله لا قولي زعما الفلوس تشري السعاده؟ لا ابدا. الفلوس تمشي لك حياتك، تعيش ان سارتان كونفور بالفلوس. اما فما ناس عندهم هكا فلوس كومه فلوس، وفما ناس مستحقين الفلوس هيلا كي يمرضوا يكونوا سعداء. كي يمرضوا يبداو يتفرجوا في الفلوس ويصليوا على النبي، على خاطر بفلوسك انت تنجم تعمل حتى شيء. فكان عندك فلوس عاون غيرك. ميسالش فما ناس فرنك يزيد فيها، دورو يزيد فيها، 100 فرنك يزيد فيها، 100,000 تزيد فيها، 200,000 تزيد فيها. ما تخليش عندك هكا وتتفرج فيهم، وبعد كي تمشي وحدك وتخليهم وراك، واعرف عليهم شكون باش ياخذهم.
اكيد هلا اكيد. ساعات على خاطر كما قلت انت فما شكون مستحق شويه فلوس باش يكون سعيد، راهو الفودير ساعات تكون السعاده هي فلوس يا هلا، في حالات معينه ما نحكيوش على الكثره الفلوس، مي ساعات تولي الفلوس لازمه باش تخلق شويه سعاده، تعاون على السعاده، تعاونك هكا انت قلت لك ان سارتان كونفور معناها باش كي تجبد معناها من ساكك ما تقولش يا غدوه ما عنديش يا بعد غدوه ما عنديش، فهمت؟ هذاك هو شنو الفلوس. هلولا قل لي شنو هي اعلى درجات السعاده عند هلا ذويتي؟ انا يمكن كي نقعد مع ايفا، كي نقعد مع كلبتي نبدا شيخه عامله جو، خاطر بنتي انا مغرومه بالحيوانات الحق، انا بصراحه ياسر مغرومه بالحيوانات، وقلبي يوجعني على اي حيوان يتمس. ديجا في العيد الكبير نعديه غريت وبكي. هذا نعرفه هذا نعرفه. هلولا قل لي، هل السعاده تتمثل على مسرح النسيان؟ يعني السعاده ساعات تكون في النسيان، يعني هلا ساعات تكون سعيده كي تنسى حاجات. ليه مش تنسى؟ فما قجرات في حياتك، حل قجر سكر قجر، حل قجر سكر قجر. فما قجرات كي تسكرهم ما تعاودش تحلهم، كهو سكرت قجر خلي غادي، حل اللي بعده سكر قجر حل قجر. هلولا مع شكون تعيش السعاده حاليا؟ مع الناس الكل اللي في حياتي، مع الناس اللي نحبها الكل في حياتي. أنا سعيدة معناها وعاملة جو شيخة، وأكثر سعادة عايشتها مع روحي، خاطر أنا من نوع كان أنا في روحي نبدأ متقلقة، فالسعادة ما عندها حتى معنى. أكيد. لازمني أنا مع روحي متصالحة، تكون متصالحة أكيد، معناها اللي نعمله تلقاني عاملة بيه جو. ما تنجمش تكون بنفسية مشوهة وتكون وأنا سعيدة. مانيش من نوع الحق، ومانيش من نوع الناس اللي تحب تنجم تقعد في الدار، فهمت؟ كي نقعد في الدار هندا نتقلق، معناها أنا نحب ديما نخدم، نحب ديما نحرك، عندي ديما أفكار، ديما نحب نعمل هكا وهكا وهكا وهكا، ديما في مخي يدور، فهمت؟ ديما نحب نقدم في الدومين نتاعي. بالنسبة لي خدمتي أولوية بصراحة، معناها خدمتي مصدر سعادة هيلا بوتيتر. أي وخدمتي قبل كل شيء. معناها أنا اليوم لو كان تخيرني إكزامبل بين راجلي وخدمتي نختار خدمتي. هذا اعتراف قوي، اعتراف قوي هيلا. نحكي لك اعتراف قوي برشا. معناها الخدمة ساعات تكون أهم حتى من الصحة هيلا. اللي هو ما فماش أهم من الصحة، أمين الساعات كي نبدأ هكا كيفاش غاطسة في خدمتي، ساعات الحق صحتي ننساها شوية، معناها فهمت؟ وقت اللي لازمني ساعات نتلاقي بصحتي نضيعها، معناها ساعات وفي الاخر ما تنفعني كان صحتي راهو اكيد، معناها هو في الاخر بالكل ما تنفع كان صحتك راه اكيد، وربي يشدك صحتك. اما ساعات الله غالب، ديما نقول خليها على ربي، خليها على ربي، احسن حاجه في الدنيا تقول خليها على ربي. هلولا اللي نعرفه قبل لسانك طويل شويه، مازال لسانك طويل؟ لساني لعمره هلا يخافوا منها لساني مش يكسى برشا، مش يكسى هكا وتخوف. تخوف ليه؟ اي والله هلولا يخافوا منك. انا نعرف اللي انت تخوف ولسانك هكا طويل شويه، ساعات تجلد العبد هكا اللي قدامك، ما عندكش النوسيون نتاع انك تجامل. هلا مش دبلوماسيه، ما زلت هكا هلا، ما زلت ما عنديش علاش نكون دبلوماسيه. ما تحسش اللي عملك شويه مشاكل لسانك ساعات؟ ما عندي حتى مشكله، مادامني انا فرحانه بروحي ومقتنعه بروحي ما عندي حتى مشكله. ولازم واحد عنده لسان ماضي، قول الحق في الحق، راهو في الحق، معناها مانيش جلطامه، مانيش وقحه. حتى كان نوجع، كان وصلت نهار نوجعك على خاطر لازمك تتوجع، كان وصلت نهار وجعتك على خاطرك لازمك تتوجع. هلولتي محلى زينك، محليها القعدة معاك بالحق، نورتني وشرفتني في أول حلقة من برنامج متاعي، من البودكاست متاعي هذايا. كنت فما حاجة أخرى قبل ما توفى، قلت لي على لساني لعمره نهار، لساني لعمره يجي نهار ويتعمل له هكا يتحفف، انساها. ميساج هكا نلطفوه شويه ساعات، ميساج شيء باقي هيلا مصر. علاش ما غلط في حق حد، لا هذا أكيد. حد أكيد. اللي قطعت وريشت في حد ورا ظهره، عندك حاجه باش نقولها لك في وجهك، في وجهك، هذا نعرفه انا. ما عنديش الحديث الظهر، ما عنديش
وشنو تحب خير من هكا هاله؟ اللي عندي على برا، اللي عندي موجود على برا، يشوفوا فيه الناس الكل، ماني مخبيه هاله حتى شيء. شفافه اكيد. هلوتي فقط نورتني. فقط انفتح داري مش متاحين للناس الكل باش يحلوا. عندك فقط. الحق حبيبتي، نورتني هلولا، شرفتني، كنت بالحق فرحانه بيك برشا. محلى زينك محلى زينك اليوم معايا، انا فرحانه بيك وباللقاء هذا. ان شاء الله يا ربي نكونوا هكا كشفنا هكا الستار على جانب ما يعرفوهوش العبيد من شخصيه هاله الذوادي. هلوتي نحبك برشا ومحليك ومحلى زينك. الحق انت محليك عايشك هاله. محليك مش خاطرك صاحبتي، راه محليك مش خاطرك اختي، محليك مش خاطرك عشيرتي، عايشك هاله. محليك على خاطرك، محليك في ليميسيون. بارك الله عليك. اليوم ما شفتش هندا اللي نعرفها انا بيدي اليوم شفت هندا اخرى، هندا متاع البودكاست، هندا الجريئه، هندا اللي تطرح الاسئله، هندا اللي ما تخافش، هندا مش اللي دابها دوب روحها. معناها مش هندا اللي نعرفها اليوم اللي شفتها بصراحه. اليوم تحولت هندا. انا قعدت انا هندا وليت متحوله. اما محليها النيو لوك هذايا نتاع البودكاست، الحق خرج عليك، يليق بيكي. عايشك يا مازالك تبارك الله عليك. عايشك يا هاله. محليك هلوتي، محلى كلامها، محلى زينك، محلى عينك. محليك احمد، محليك الناس الكل، محليك دنيا، محليك دنيا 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 عز الناس، دنيا محلاها دنيا، بارك الله عليها. ربي يبارك لها، ربي يفضل لك ميمتك، اللي فرحانه بيك واللي شيخه بيك واللي ما تنجم تعيش كان بيك يا دنيا. ربي يبارك لك. دنيا ترمي في برشا بوس البرة. ميرسي ميرسي ميرسي. نتقابلوا نهار ثلاثة ان شاء الله. نتقابلوا نهار 3 8:15 في محلى زينك. وعلى خاطر انت محليك احنا محلينا. عايشك هلولا، مرحبا. مدام هاجر العرفاوي، اهلا وسهلا بيك. صحه شريبتك. صحة شريفتك. محلى زينك، منورتنا اليوم. يعيشك. كي نقولوا مدام هاجر رائده من رائدات الجمال، احكي لنا شويه كيف جاك هالغرام هذا؟ أنا مغرومة بالجمال ملي كنت صغيرة. كنت نحب برشا أني نظهر في مظهر جميل. كنت نتلهي بشعري، نحب لي ماسك، نحب توسكي في ميزون. ومن بعد بشويه بشويه وليت نعرف اللي انا نجم هذايا السيرفيس هذا نجم نعملوا للناس اخرين. الحقيقه زاده اختي كي ما انسبيري، على خاطر اختي كانت عندها تري غران صالون في مالطا. كنت كي نمشي نشوف ناس من جنسيات مختلفه، ان صالون انترناسيونال يجيو من العالم الكل، يعدي كو سوا يخدموا ولا يعديو دي ستاج. ومن الفكره هذيك جيت خيرت انك تقعد هنا في تونس، خاطرك تقولي مشيت لمالطا، كنت تنجم تعمل البروجي نتاعك غاديكا هكا ولا مدام هاج؟ اي ما عندي ارتباطات في تونس. داكوغ، مي انت حبيت تعملوا لهنا. جيت لتونس، قريت وشفت اللي فما فرق كيفاه نتناولوا الجمال ولا التجميل أكيد في تونس وخارج تونس. وحبيت نعمل كونسيبت جديد اللي هو اني نعمل مدرسة نكون فيها في التجميل، نهتم بجوانب اللي ما شفتهمش في مدارس أخرين. كما مثلا أنا ركزت على تجميل الرجل. بالضبط، هذه الحاجة اللي شدتني، على خاطر الرجل راهو مظلوم الفوديغة. الرجل هاكا يمشي لي سونتر، عرفت، مع النساء والكل، لما باش تكون عنده حاجة سبيسيال اللي هو سيعطيك الصحة، حاجة مش أنا بيرسونيلمون ما سمعتش معناها هذولي. أنت بركة مدام هاجر ولا أنت اللي بديتها الحكاية زعما؟ أنا وقت اللي عملت الببليسيتي في كارتاج بلوس على تجميل الرجل، جيراني الكل ولاو يخدموا في تجميل الرجل. لا ميسالش، اما انت الاصل مدام هاجر، انت الاصل. ميسالش نعملوا فكره، احنا نحبوها تتعمم الحكايه، خاطر الراجل التونسي راهو ليه بروحه بالكدا معناها. انت معناها بالحق الراجل في تونس يتلهي بروحه كيف المراه، خلينا نقولوا سورتو على الكوتي ايجين مدام هاجر هكا ولا معناها باش ينظف يديه، باش ينظف ساقيه، باش ينظف وجهه. دونك حاجه والله هايله برشا، انا شدتني معناها. هو حاجته للتجميل كيف المراه، كيما حاجتنا الزوز مثلا للدرماتو. كيف خاطر الزوز نعتنيو ببشرتنا، الزوز نصلحوا يجينا ساقينا، مش بالضروره راهو التجميل صبغه ومكياج، راهو لا مش بالضروره، ولو انه تشمل هي الصبغه تشمل. اما فما حاجات معناها مدام هاجر توا نظافه اليدين ونظافه الساقين ونظافه الوجه، سي نظافه
نظافة قبل ما تكون عناية، يعني حاجة لازمة. دونك وتعبر على ان سافوار فيغ، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. معناها سافوار فيفغ، تعبر على مستوى الحقيقة نتاع مستوى عناية الرجل بالجمال نتاعو، زادت تعكس بهيئته بمظهره الثقافي والمعيشي. وحبينا ولا كرهنا مدام هاجر، سي المظهر نتاعنا توا هو باسبورنا. راه ريت مظهر الراجل كيف المراه، معني هو ذاك جواز السفر نتاعو، العبور نتاعو. فوالا اي مدام هاجر زيد احكي لنا شويه ابار سا، شنو عندنا اخر عند مدام هاجر اللي يحب يتكون شنو ينجم يلقى؟ ينجم يلقى عنا اختصاصات تجميل للنساء زاد الكل، العناية بالشعر بالبشرة، لغات، ينجم يشارك. فما جانب إنساني زاد يظهر لي، يشارك معنا في ملتقيات ثقافية، يشارك معنا في تظاهرات مع دور الشباب، ينجم يشاركني في النادي اللي نشطه في دار المسنين، اللي النساء الكبار اللي ساعات تقول انت اهتمامهم بالجمال خف وقل خاطر وصلوا لعمر معين ولا على خاطرهم في بلاصه معينه. المرأة ديما تحب الجمال وديما تحب تبان مزيانه، راهو ما عندها حتى علاقه بالعمر. يعطيك الصحه مدام هاجر. وشنو تعملوا في الانديه هذوما؟ اول حاجه نحاولوا باش نحكيو على ليستوار دو لا بوتي، خاطر احنا اون سانسبيغ زاده من المسنات، ناخذوا من عندهم برشا افكار وبرشا حاجات، خليوهم يحكيو. زاده نقصوا لهم شعرهم، نصبغوا لهم، نعملوا لهم ايبيلاسيون فيزاج. وقتاش يكونوا ديما متواجدين ولا هكا في مناسبات معينه؟ احنا نشطوا النادي هذايا مره في الشهر، ولكن نمشيو في المناسبات. مثلا احنا نهار الجمعه عندنا معاهم موعد قبل العيد، يحبوا الحنه والحرقوس. الصحه تعملوا لهم الحنه والحرقوس. والله يعطيك الصحه، فريمون يعطيك الصحه مدام هاجر. لهنا مانيش نحكيو على ايكول باش تعلم الاستيتيك ولا الكوافير، نحكيو على برشا معاني لهنا راهو، وبرشا قيم وبرشا حاجات محليهم. يعطيك الف صحه مدام هاجر. عارفه وزيد قول لي زيد، والله شديتني محلي الحديث معك. يعيشك. قولي مدام هاجر. احنا نحاولوا نزرعوا فيهم كما قلت لو سافوار فيغ، على خاطر اذا كان ما يعرفش يتعامل الكانديدا اللي عندنا، ما يعرفش يتعامل مع المحيط الخارجي، ما يكونش عنده الادوات التواصل، الكوميونيكاسيون اللازمه، ما يتواصلش. معناها يكون ظاهره الناس الكل تعمل التجميل اكيد، لكن مش الناس الكل قادره على التواصل. بالضبط، يعطيك الصحه. ونعلموهم اكثر من هذاك انهم يحبوا الخدمه اللي يخدموا فيها، خاطر احنا خدمتنا تحب ولا تكره فيها برشا فلوس، اما لازمها غرام ومحبه. اذا كان انت ماكش مغروم واذا كان الناس ما تحبكش ما تتواصلش، ما تنجمش معناها أكيد. تطلع ومن بعد في ساعه اكيد خدمتنا تحب ياسر محبه وياسر غرام. لازمك تكون مغروم باللي تعمل فيه وتحبه باش نجم تعملوا كوم يلفو. انا فما مثل ديما نقول لهم وقت اللي نحب وقت اللي نعمل اللي نحبه هذيك حريه، ولكن وقت اللي نحب اللي نعمل فيه هذاك لو بونور، السعاده. بالضبط، هذيك سعاده، مصدر سعاده بالحق. بالضبط. وعلى قد ما نحس اللي انا نزيد معناها عندي معناها اضافه للطرف المقابل، كسوا معناها بمقابل ولا العطاء بينيفول قد ما نعطي قيمه اكثر للحاجه اللي انا نعمل فيها، يعطيك الصحة. نحبها أكثر بيان سور، على خاطر كي نشوف الفرحة في أنا مثلا حتى مع تلامذتي كي نشوف الفرحة في عينيهم نفرح أكثر ونولي قادر تحس بالرضا، تحسي روحك راضية على اللي أنت تعمل فيه وتطور بالطبيعة. باهي قولي مدام هاجر، أنتم وين موجودين وقديش مدة التكوين؟ احكي لنا شوية ترى على جابرون لا بوتي. جابرون لا بوتي عاملة دي زوفر تريز انتريسون، موجودين في رو تشارل دو غول في سنتر فيل. نعملوا دي زوفر بالحق معناها مهمين على الاخر. مثلا اللي يتكون عندنا في التجميل بكل تفاصيله، معناها عناية بالبشرة، بالجسم، باليدين، القدمين. ياخذ معهم تكوينات مجانية كيف المكياج بروفيسيونيل للعرايس. لي نوفوتي اللي موجودين زاده كيما الديرما بلانينغ، لي درافاسيال. ما شاء الله، معناها انتم قاعدين تواكبوا في الاحداث والتطورات وكل شيء. عندنا زاده تكوين في الحلاقه اللي هو معاه مكياج العرائس، زاده يتعلموا فيه تركيب الاظافر، يتعلموا فيه تركيب الرموش الحريريه. زاده عاملين اتفاقيه
ينجموا مع شركة توظيف بالخارج ينجموا يتحصلوا على عقود مجانية. سي تري انتريسون مدام هاجر. التكوين معناها اللي يتكون عندكم انتوما ينجم يخرج يخدم البرا خارج حدود الوطن هكا. اي هي الشهاده نتاعنا معترف بها وخرجوا بها برشا بنات وبرشا اولاد وكانوا حتى في التكوين نتاعهم على مستوى عالي قادر على المنافسه في تونس وخارج تونس. يعطيك الصحة والله سي تري انتريسون بالحق. لهنا يظهر لي جابرون لا بوتي افيك بوكو دامور مع مدام هاجر فريمون. اللي باش يدخل يقرا معاك يظهر لي باش يدلل وباش يتعلم برشا حاجات ابار الحلاقة والتجميل، باش يتعلم برشا معاني وقيم انسانية كوا. يقول لي مدام هاجر عندنا زاد تكوين مجاني ومتاح للي في ليكول الكل اللي هو سوفت سكيلز، اللي هو تكوين هذايا تري على مود تري توندونس، اللي هو التدريب على المهارات المرنه اللي هي تعطي خاطر احنا تحب ولا تكره. فما برشا منقطعين في سن مبكر على الدراسه تلقاهم مستوى الثامنه والسابعه، هذوما احنا نخدموا عليهم وعلى تكوين الشخصيه نتاعهم. نعاونوه وندزوه بالطبيعه بالسوفت سكيلز باش يكون غدوه حاضر لسوق الشغل بكل افيرمي. معناها تغيروا له مجرى حياته خلينا نقولوا، على خاطر حبينا ولا كرهنا مدام هاجر العباد هذوما اللي ينقطعوا على التعليم معناها مبكر تلقى عندهم شويه نقص، ديما يحسوا رواحهم اقل. معناها ديما عندنا احنا كنظريه وكالنوسيون تاع ما كملش قرايته دونك ناقصته حاجه. هو النقص اللي يحس به طبيعي على خاطر هو ما كملش التكوين نتاعو، دونك احنا نكملوا له التكوين نتاعو ويكون يد عامله مختصه وكفءه كيما اللي يتخرج في اختصاص اخر اكاديمي. هذايا باش يتخرج في اختصاص مهني بالحق. معناه ينجم من غدوي كي يكون في المجتمع عنصر فعال كيف كل يكمل قرايته ومنتج. وخلينا نرجع ونقول الدومين هذا فيه برشا فلوس، راهو بالضبط برشا فلوس. واحنا مددنا ديجا لي انسكريبسيون على خاطر واتيت معناها لا رونتري نتاعنا نتاع فيفريي مع رمضان، دونك مددنا شهر افريل زاده باش نقبلوا فيه لي انسكريبسيون اللي في المجالات اللي عندنا الكل اللي هما التكوين في الحلاقه والتجميل النساء، في الحلاقه والتجميل رجال. ان شاء الله باش ياخذوا برشا كادوات بوكو دو فورماسيون غراتويت مع التكوين الاساسي اللي باش يعملوه، اضافه كما قلت للسوفت سكيلز والمشاركه نتاعهم في النوادي اللي احنا نشاركوا فيها الكل. اي فيش تستناو ميلا هي لو قيد اللي ما قيدش ديريكتومون يمشي قيد مدام هاجر رقم الهاتف نتاعك 99 504 104 موجودين في نهشر دو غول تونس سنتر فيل. مرحبا بك لاله، نورتنا مدام هاجر. محليك ومحلى زينك ومحلى اللي قاعده تعمل فيه، محليك قلبا وقالبا روحك محلاها. نورتنا مدام. محليكم انتم. يعيشك يا لاله. على خاطر زينكم يهمنا وعلى خاطر ديما نحبوكم محلاكم، ما نجمش نعدي الحلقه من غير ما نعطيكم عادك الوصفه السحريه اللي تستناو فيها الكل. يلا ورقه وستيلو وقيدوا كالعاده كوم دابيتود، حاجات بسيطه، حاجات موجوده في الدار، حاجات ما فيها حتى شيء، ما تكلفش الجيب نتاعكم وميم طون تخليكم ديما مزيانات ومنورات. ونرجع ونقول راهو كي نستعملوا حاجه طبيعيه ماذا بينا نوسعوا بيننا شويه، ما نعملهاش اليوم ونستنى ريزولتا من غدوه. وما ترجعوش وتقولوا لي بربي انت تعمل في المعرفش شنو والماركات العالميه وتجينا يا هنده تقولنا اعملوا اصفر العظمه وابيض العظمه. خليني نقول لكم حاجه، راهو الحاجات اللي تحكيوا عليها الباز نتاعها حاجات طبيعيه، دونك نرتاحوا وهكا ناخذوا ورقه وستيلو وباش نحكي لكم اليوم على حاجه موجوده من قديم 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 الزمان. اليوم باش نحكي لكم على العسل، على خاطر انتم محليكم اليوم باش نحكيو على العسل. وكي نقولوا العسل نقولوا ان سوبر انتي اوكسيدون، ان سوبر اكليرسيسون، حاجه عندها ان ايفي انتي بكتيريان انتي انفلاماتوار. حاجه شوفوا كان عندك دي غيد تقديلك على غيد، كان عندك لي بوتون تقديلك على بوتون، كان عندك لي تاش بغون تقديلك على تاش بغون، كان انت خرجت للشمس وحسيت هكا وجهك حمار ديريكتومون تعمل لك الضرب عسل كأنك كنت تكذب، كان انت عندك حبه انفلامي فيها هكا شويه الماده اللي تقلق، زاده كيف شفوقها شويه عسل كأنك كنت تكذب. مش بوغ افواغ لا بون مين، على خاطر كي نقولوا العسل نقولوا الفير، نقولوا المغنيسيوم، نقولوا الفيتامين سي، نقولوا فيتامين بي 1 بي 2 بي 3. شنو تحبوا اكثر من هكا؟ كي نقولوا العسل نقولوا الانسان ما قبل التاريخ، اي
العباد اللي الانسان ما قبل التاريخ كان يستعمل في العسل، وكملش كان حتى لزينه بركه نجموا نستعملوه للجرح، الحرق. العسل كان عندك حرقه تحط فوقها شويه عسل تبرى، وهذايا كان حتى من الطب النبوي القديم. كانوا قبل اللي عنده مشكله عنده شويه حرقات والا خرج للشمس ووجهه حمار ولا حاجه، يعمل ديريكتومون العسل باش يهدي الوجه، باش ينظف الوجه، باش يخلصنا ماكلي بروبليم كلي، وزيدا كيف باش يعطينا لابون مين. يعني كان انا عندي خرجه جاتني على غفله هكا ماسك العسل كاينه سحر. ونجموا بيان سور نزيدوا حاجات كما العاده. واليوم جبت لكم حاجه لوجوهكم اسمها، احنا حكينا على اكسير الجمال، اليوم باش نحكي لكم على اكسير الانوثه. نعم، اليوم باش نحكي لكم على حاجه تخليك انثى، تخليك ديما محلاك، ديما مزيانه، وديما وجهك منور بحاجتين هكا، باللبان وبالعسل. باش ناخذ اللبان الذكر باش نغليوه بالكدا بالكدا بالكدا، وبعديكش باش ناخذ الماء هذاك نحطوا فيه مغرفتين عسل ونحطوه في دبيبسه ونفشفشوا بيه وجوهنا. ما خلينا نقول لكم حاجه، جامي نعملوا العسل ونخرجوا به للشمس. كي نعملوا العسل ماذا بينا نبداو في الظل. دونك لبان الذكر نذوبوه في الماء، نغليوه في الماء ونحطوا معاه هكا زوز مغرفات عسل ونعملوا به وجوهنا. وتذكروني وقولوا لي رايكم، على خاطر بعد مرتين ثلاثه من الابليكاسيون هذه باش تلقى لي غيد تنحاو، على خاطر كي نقولوا لبان الذكر كنا حكينا عليه. اللبان الذكر هو الكولاجين الطبيعي، ونزيدوا معاه العسل، ويا عيني على العسل بالمكونات والفيتامين هذوما الكل، ما تنجم يكون كان اكسير الانوثه وبامتياز زاده. يلا وصلنا اليوم لاخر حلقتنا، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. حاولنا نتطرقوا لبرشا حاجات تهم كان جمالكم، هو احنا لهنا نحكيو كان جمال، جمال داخلي وخارجي، جمال الدنيا الكل. ان شاء الله ديما محلاكم ومحلى زينكم. نتقابلوا الاسبوع القادم ان شاء الله.